L'équipe type. باش تعمل لي التشكيلة التاريخية للترجي الرياضي، شكون تعتبرهم افضل 11 ملاعب؟ افضل 11 ملاعبي في الترجي، في تاريخ الترجي، بداية بال gardien. Bon، نحكي على اللي خلطت عليهم، اللي خلطت عليهم، ما خلطتش عليهم. شكري الواعر. شكري على اليمين. طارق ثابت. على اليسار. بلاء. في l'axe، الله يرحمه. الله يرحمه، نعم. خالد. خالد بن يحيى. اهي. شكون معاه نحطه؟ صعيبة. خالد بن يحيى، توفيق. توفيق الهيشري. في الوسط. نبيل معلول. اي. طارق ذياب. طارق ذياب، اي. ثلاثة ولا أربعة تحب؟ هيثم عبيد. هيثم، هذوما ثلاثة. Offensif شوية. هذوما راه في تاريخ نجم نسميه حتى من توا. Bien sûr، اي. تزيد واحد نعرفوا شكون هذا. هذاك شكون هذاك؟ نعرفش دالي. لا دالي ينجم يكون. ينجم يكون. كل عنده potentiel، بسم الله ما شاء الله. 4-4-2 باش نلعب deux attaquants، شكون؟ Deux attaquants كينيت ماريتولي وعيدي الحمروني. وعيدي الحمروني. كانت هذه l'équipe type. L'équipe type.